على طول لولا احنا بنعرفهم تبقى مشكله بالنسبه لنا. وادي وادي على طول محمد اشرف وتصويبه قويه جدا جدا. هل لمست ايد ابو سعود؟ بيقول ما لمستش. اهو اتلعبت الكوره وتطلع وتقلش وياخدها ترجع له مره ثانيه حلوه قوي ولف حلو قوي. انما اعتقد ان هي لمست ايد ابو سعود لانها اوطى من العرض ما اعرفش. انما الحكم لا لمست طبعا، شكلها لمست تحفيز اللعيبه احسن. انما احنا لغايه دلوقتي واحنا في دقيقه 18 من زمن الشوط الاول، مباراه روتينيه عادي خالص. فر لغايه دلوقتي. وادي اول تصويبه وكل ما بالسعود يصد كل ما الاهلي يقول لك انا سبته ليه. بص حضراتكم، وادي تصويبه من اينو، وادي محمود ابو السعود اللي استوى. ده سعيد كمال وتصويبه وابو السعود وضربه ركنيه للمقاولين. يعني النهارده في ظل غيابات حراس مرمى النادي الاهلي، وربنا يشفي بنت شريف اكرامي، كان نفع محمود ابو السعود سرعه وضربه ركنيه. وابو السعود مره ثانيه قال لنا فوق ما تجيش منها جوان، وعلى طول ضربه راس ضعيفه كده في ايد محمد. ان الراجل شغالين زي ما حضرتك شايفين كده اهوت بيعملوا اي كلام، وابو السعود بيتصيد الكرات البسيطه دعدعه المحاولات الهجوميه. ادي الضربه ركنيه وادي ابو السعود فين، يعني ادي هدف اهو. انما محمود ابو السعود بيقول للكابتن شوبير والنبي عد لي دول تاني عشان انت عدت لمحمد فوزي. فالنهارده محمود ابو السعود يقول لي برضه انا عندي الرشاقه والمرونه. بصهم دي رشاقه خلي بالك، والثانيه المرونه. بصهم يا سلام. يبقى النهارده يوم حراس المرمى، يوم محمد فوزي مش المطرب وحارس مرمى ومحمود ابو السعود اهو بتاع الداخليه وبتاع المقاولين العربي. الصراحه النهارده ابو السعود يعني انقذ مرمى المقاولين في كرات كده اهوت كانت